عشان طبعا يعرفوا يلموا المعلومات المهمة كويس جدا. وعايزة أقول لكم بقى إن هم أصلا من صغرهم كانوا متعودين على الموضوع ده. يعني نبيل مثلا كان بيكتب الجوابات بالحبر السري زي أبوه، ومحمد بقى كان بيقف لدرجي يراقب الدنيا. والله شبكة جواسيس. سنة 73 بقى لما قامت الحرب، اللي ما يتسموش زعلوا قوي من ابراهيم وانشراح، وقالوا لهم انتوا ازاي ما تبعتوا لناش رساله وتقولوا لنا ان في حرب. ابراهيم رد عليهم وقال لهم احنا ما كناش نعرف وما كناش هنلحق اصلا، انتوا حتى اصحابي الضباط كانوا حاجزين عمره. وساعتها بقى اللي ما يتسموش قالوا له هنجيب لك جهاز احدث حاجه، اللي هو تبعت لنا الرساله من هنا توصل لنا من هنا، بس المهم اي معلومه توصل لك ولا اي حرب هتقوم تقول لنا على طول، وليك $1,000,000. إبراهيم وانشراح استلموا الجهاز الجديد وحاولوا يبعتوا منه رسائل كتير، بس مفيش أي حاجة بتوصل. فانشراح قالت له أنا هروح أجيب مفتاح جديد ونجرب تاني. انتوا عارفين بقى انشراح عملت كده ليه؟ لأن انشراح من فترة قبلها سافرت لأبو يعقوب وقضوا يوم طويل سوا وسهروا، وبعد ما سهروا روحوا سكرانين طينة، وصحيت انشراح الصبح لقت نفسها نايمة جنب أبو يعقوب في السرير. يا نهارك اسود يا انشراح، يعني هي العملية كانت ناقصة يا أختي؟ سافرت انشراح تاني يوم 26 يوليو سنة 74، وطبعا قابلت أبو يعقوب هناك وهيصت بقى هي وهو. أصل انشراح حبت الموضوع قوي، ورجعت بقى انشراح يوم 24 أغسطس سنة 74.